بلي le peuple marocain تابعينا ومورانا بزاف، وبلي دائما مدعمنا، وهادشي كنشكروه بزاف، وعارفين بلي هما c'est le deuxième 12e joueur في هاد ال terrain، و on compte sur eux في كل ماتش، وعارفين بلي كل ماتش كيجيو كتار وكتار. donc oui، في هادشي ما خصهاش تكون pression، ما خصهاش تكون واحد النقطة اللي هي négative. حنا فرحانين نلعبوا في بلادنا وفرحانين نلعبوا en face ديال الجمهور ديالنا، وان شاء الله بغينا غير نفرحوهم ونزيدوا نكملوا القدام. ديال على supporters، ما نظنش ما خصهاش تكون pression non plus. شنو داروا les U17 ولا شنو داروا الفراقي المغرب اخرين، c'est juste فرحه زايدة لينا، c'est pas pression. Et bien sûr, par rapport à la Coupe d'Afrique passée, comme il a dit le coach, je pense que جوج ديال Coupes d'Afrique différentes. دابا الفراقي ولاو احسن من قبل، حنا ولينا كنلعبوا واحد le style ديال اللعب اللي هو كنظن بلي حسن، ولينا كن présenter واحد اللاعب اللي هو حسن. mais bien sûr la Coupe d'Afrique عاد بدات، عندنا غير جوج ديال les matchs، تعادلنا الاول وربحنا الثاني. واش نقدروا نتحسنوا؟ bien sûr، دائما نقدروا نتحسنوا، دائما خصنا نشوفوا القدام ونحسنوا كل les lignes، que ce soit offensivement ولا défensivement. وحنا غاديين ان شاء الله في la CAN بعدا نضمنوا راسنا les quarts de finale ونزيدوا نحسنوا اللعب ديالنا.